السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. مرحبا بكم متتبعي كفتو مريم رميلي. كنتمنى إن شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بأحسن الأحوال وبصحة جيدة. فيديو جديد إن شاء الله. هذا الفيديو هذا غادي يكون خاص دائما الأخوات اللي كيتواصلوا معايا ولا اللي كيتصلوا بيا على حساب الماكينة ديال فورتيف والبرنامج ديال التصميم. وبالنسبة لهاد الغبرة اللي غبرتني على اليوتيوب بصفة نهائية، يعني تقريبا هذه أكثر من شهرين ما نزلت حتى فيديو، هو البرنامج ديال التصميم والمسؤولية ديال المحل هي اللي خلتني، يعني الاغلبية يكتب لي في الفيديوهات القديمة راكي غبرتي بمرة يا مريم. اذا هاد الخدمة هذه هي التصميم على البرنامج ديال ويلكم هو اللي خلاني ما بقاش خلى لي الوقت نهائيا، وهذا غادي يحسوا به حتى الاخوات اللي في نفس المجال. وبالنسبة للاخوات اللي كيكونوا متخوفين من انهم يتعلموا البرنامج ديال التصميم، هو المخاوف فعلا كتكون في الاول، لان هذه تجربه خاصة كنت منها. هو البرنامج ديال التصميم باش انك تعلمي ليه يكفي انك غير واحد تصبري واحد 15 يوم، غتصبري واحد 15 يوم انك تعطي وقت لهذا البرنامج هذا، اكيد ثم اكيد كلشي غتستوعبيه. لان حتى كنشوف طريقه باش كنديروا في les formations هكا مع الاخوات، الحمد لله طريقه باش كنديروا formation كنديروها اونلاين، والحمد لله خدمنا حتى مع ناس خارج المغرب، ولكن يعني خدمنا مع اخوات مجدات، خدمنا مع معلمات ديال الطرز الرباطي، المعلومات ديال الطرز الرباطي باش مع من خدمنا. وبالنسبة اللي باقي كتخوف كتقول لك لا راه الطرز راه الخدمة ديالو نقصات، بالعكس مادام انك قادرة بانك تحطي الجديد، ال client ديالك دائما غادي يكون غتكون دائما مستمرة مع ال client ديالك. كنشوف غير من راسي، يعني كاينين احنا معلمات مازال ما يعني كاينين معلمات تبارك الله ما شاء الله راه مدوزين 30 سنة في ال domaine هادو، في ال domaine هذا عفوا، ويلاه باغيين ياخذوا الماكينة ديال فورتيفر. تقريبا انا هذا العام يعني نقولوا 15 سنة منذ البداية ديالي الى اليوم، 15 سنة وعندي 3 سنين مع فورتيفر، والحمد لله غادية مع الخدمة ديالي مزيان. ما عمرني فكرت بانني نقول صافي الطرز غادي يحبس، غادي نحاول ما امكن نبدل لشي صناعة اخرى، بالعكس دائما مادام انني غادي نتحكم ونتمكن من الخدمة اللي كتخدم ليا فورتيفر، وعلاش لا. هذا هو الاساس، هذا هو الاساس في الماكينة. كما كنت كنتحكم في الماكينة industrielle، البرنامج ديال ويلكم كيخليني باش نتحكم في الماكينة ديال فورتيفر. اذا بالنسبة لهاد المخاوف كلها واللي باقي تيقول لك لا راه الماكينة ديال الكمبيوتر راه ما بقاتش، وهذا انا كاينه وحده مسكينه يعني صافي خدات قرار باش انها تاخذ الماكينة شوية، عاوتاني بغات تراجع، قالت لي يا مريم انا راه خفت، راه الاغلبية تيقول لي الماكينة ديال الكمبيوتر راه ما بقاتش، راه وصل الوقت ديال الوقوف ديالها. كنقول لها احنا الحمد لله باقي خدامين، يعني مادام انك معلمه ديال الرباطي راه غادي تعطي فيها. هو في الاول كاينين صعوبات، ما غاديش نقولوا لا في الاول، لان البرنامج ديال التصميم كيبغي الخاطر، يعني باش في الاول باش تصممي رشمه تكون ديالك خاصة راه ممكن دير لك نهار. هذا اذا مازال ما تعلمتيش، اذا مازال ما تمكنتي، لان كاين غير اللي كتسمع ال PC كتخاف كترجع للور كتقول لك لا انا ما غاديش نتفوق في هاد الخدمة هادي، نبقى كما كنت. وبالنسبة اللي كيسول على الماكينة الصداع ديالها راه صداعها بزاف اكثر من الماكينة الصغيرة، بالعكس الماكينة فورتيفر راس واحد صداعها خفيف على ما فيهاش صداع نهائيا على الماكينة ديال industrielle. وبالنسبة اللي كياخذ واحد الفكرة على الماكينة ديال فورتيفر بانها سريعة، يعني كتخدم لك البياسه دغيا كتخدمها لك، هذا واحد الفكرة غلطه تماما، لان الماكينة واخا السرعة ديالها 1000، انا الخدمة ديالي كلها كتخدم على 500، وهنا اللي كيخدموا في المواكن هما اللي غادي يعرفوا السرعة ديال 500، يعني على شحال الخدمة اللي ممكن انني نخرجها، لان التصميم تيكون ديالي وكيكون مختص خاص ديالي انا، يعني ما يمكنش يكون في شي بلاصة اخرى الا هو خاص ياخذ الرشمه ديالي ويصممها ومازال ما غاديش يخرجها بحال ديالي، يعني الا انا دوزت ليه الكود ديالها بحال اي رشمه. يعني حتى ملي ال client كيطلب لك شي موديل هكا ملي كيصيفط لك موديل باش انك ديري ليه التصميم، باش انك تخدمي ليه، يعني كتحاك. انا دائما كنحاول ندير فيه تغيير، ما نحطوش كما هو، دائما نغير فيه، الا شي واحد يقول لك بغيتك تحطها ليا هكا copier coller، يعني كتحاولي وكتجربي. راه كاينين بعض الخدمات اللي كنخدموا كنجربها حتى ل4 المرات باش كنجربها في الماكينة باش يلا تخرج ليا كما بغيت. هنا هذه هي الخدمة ديالنا حنا، المعلومات ديال الرباطي. حنا ما كنحكموش على السوق اشنو اللي فيه، حنا كنحكموا على ال client اشنو باغي. ال client دائما باغي التجديد، باغي الجديد، لان باش يدخل المحل يلقى فيه نفس الخدمة والمحل الاخر نفس الخدمة وحنا غاديين، اكيد هنا الرباطي غادي تمحى، غيتحيد، ما غاديش باقي يبقى، يعني ما غاديش نلقاو ال client اللي ياخذو. اما الا انت كتخدمي ابداعك من نفسك انتيا وبطريقتك انتيا، هنا اكيد غادي يستمر. يعني كما كنا خدامين بالماكينه industrielle، الحمد لله خدامين بالماكينه ديال فورتيفر، ولكن بالبرنامج ديال التصميم. يعني نحاولوا ما امكن دائما نربطوا النجاح ديال فورتيفر مع البرنامج ديال التصميم، لان فورتيفر الا ما تحكمتيش فيها غتقلبي على الزواقه، تخدمي الزواق ديال السوق. ولكن الا كتصممي في البرنامج ديال ويلكم، هنا غادي تمشي مع فورتيفر كما كنتي مشيتي مع الماكينة industrielle. اذا كنتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو هذا تكون فيه افاده للاخوات اللي دائما كيتصلوا بيا وكيسولوني على واش باقي الطرز غادي يزيد لقدام ولا لا. وان شاء الله خير، والله يسخر لكل وحده. والاخوات اللي كيتسناو بها، يعني كيتسناو، كاين يعني كاينه اللي كل وحده طريقه باش غتاخذ الماكينة ديالها. كنتمنى الله ييسر لهم، لان احنا المعلومات ديال الرباطي اللي احنا عارفين بالحق ديال الخدمة، وحنا صبارات في الخدمة. يعني كنلقى انا الاغلبية ديال المعلومات الرباطي كتقول لك انا بالعكس غادي نصبر مع هذا البرنامج هذا باش انني حتى انا نبقى مع يعني نساير الوقت ونساير الخدمة ديالي كما كانت مع الماكينة ديال industrielle. كنتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، ولا اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.